شاء الله لا زالت التغطية في صلاة الجمعة مستمرة. يا الله، السلام عليكم حجينا، جمعة مباركة إن شاء الله. شلونك، شلون صحتك؟ زين إن شاء الله. قواك. الله يحفظك، الله يسلمك، الحمد لله، ان شاء الله بارادة رب العالمين. مصلي قديم يعني بصلاة الجمعة؟ من اول يوم صلاة الجمعة من تاسست انا معها حد يومنا هذا، الحمد لله. موفق إن شاء الله. احنا أبو من العفو؟ ابو صلاح. أبو صلاح، والنعم منك أبو صلاح. أريد من عندك فد حادثة كرامة للسيد الصدر، أنت بعد من بدأ صلاة الجمعة ولا حد الآن، هم احنا نريد انت نسمعها من عندك والعالم كله يسمعها من عندك. جزاك الله خير. يعني من اقول احكي لك على السيد، السيد كله كرامات، ايش ما تكلف الامر وش ما صار، يعني نعمه من الله. اول وحده هي توعيه لهالشباب هاي برادة رب العالمين، نعمه، وهل تشوف انت بعينك. ومرة من المرات يعني صلاة الجمعة هسه محاربة، يعني تعرف من قبل الإعلام، من قبل هواي جهات. إي والله. توصل فكرة اللي أنت شفتها يعني. والله شاهد عيان. انا شاهد عيان، قلت لك من صارت اعتبارا هنا بالمدينة انمنعت، صارت بالباويه هناك. هاي بزمن السيد الصدر لو بعد استشهاد؟ لا، بعد من استشهد ومنعونا منا من الشماعيه للهاي. لما وصلنا هناك انا تحيرت، يعني صارت تقريبا مثل ما تقول اقل يعني الصلاة تمام. انا رب بعزتك وجلالك شو يوصلني؟ طلعت قضيتها سيات. أنت متعود على الصلاة وقلت ولازم أصلي. اروح بالصلاة، هيك انا اقول لك جل جلاله. طبقت علي سيارة وصلت بذاك، لما يعني وصلت المكان صاح الله اكبر. انا تعجبت، قلت له رب بعزتك وجلالك شني؟ طويت لي الارض، سويت لها يعني منها اللي بقطع 72. لما وصلت المكان ذاك يمكن خلال اقل الدقيقة دقيقتين. يعني جتك سيارة لو؟ ما ادري شلون وصلت. سبحان الله. يعني بقدره الخالق، يعني ليش انا اعرفها صلاة الجمعة ميده من الله. أنت الشهيد يقول صلاة الجمعة مؤيدة بتأييد. قاعدة هس هذا لمست التأييد الإلهي. ايد يعني بعدني انا عدل وانا هسه موجود، يعني ما تكلف الامر، وهسه لاي بالمكانات يعني هنا جل تي سيارة تطبق عليه تاخذني توصلني لهالصلاه الجمعة. شوفك شيبة مباركة يقول. وحد يومنا ما خمس فلوس ما خسران من جيبي يعني. موفق. انه ولك توفيق. هاي هم من بركات آل الصدر. بركات السيد، يعني نعمه من الله. واشوف يعني ما تكلف، قلت لك تقريب 3 جمع او 4 جمع وراهم مصلي بشخصيته هو عدل. بزمن السيد صليت ورا؟ نعم، بصلاة يعني. كم صلاة صليت؟ يمكن 4 جمع منهن، حتى خطبه منهن قال انا لا يا لا انا باق ان شاء الله، بس قال انا تابعهم، يعني هو اعتبار اني كنت ناهيكي كفن. قال يعني انا وصانا وصية، قال اعتبار الجمعة في ذمتكم والمذهب في ذمتكم، يعني هاي وصانا انا هاي بخطبته هو وهو عدل. الوصية يعني؟ نعم، الوصية حد يوم انا نعم اللي هسه اخاف من الوصية، وصية السيد، والسيد جليل ومحترم وكل الكرامات عنده، وندعو الله ان شاء الله الله يدومها ويحفظ لنا السيد الغاي السيد مقتدى الصدر. موفق ان شاء الله. انه لك توفيق. لا تنسانا بالدعاء. والله ادعى ان شاء الله، انا ادعي ان شاء الله بس كون تدوم هالنعمه هاي. الله تدوم ان شاء الله بركة آل الصدر. شلونكم شباب؟ جاي للصلاة لو شنو؟ انت جاي للصلاة؟ شو اسمك؟ عباس. وين صلاتك؟ اي موفق ان شاء الله، لا تنسانا بالدعاء. عبوسي انت بعدك شاب وصغيرون. ايه اصلي، شو اسمه؟ ايه. تصلي؟ ايه. ما شاء الله. هل تصلي؟ صدري. صلي للسيد. السيد ولا الله؟ لا لا الله طبعا، بس السيد دعاء. ايه. انا ابن علاوي.